عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم اسأل أحمد صبحي منصور. النهاردة السؤال مهم قوي. يقول السائل: يعني إيه لما قد سلف؟ وإيه سلف؟ هل لها صلة بالسلفيين اللي هم ليام دي طيب احنا نراجع مع بعض في القرآن الكريم هذا المصطلح سلف وأسلف. يقول سبحانه وتعالى في الآية 30 من سورة النساء: وهنالك تبلو كل نفس ما أسلفت، يعني ما قدمت سابقا. وعن أصحاب الجنة يقول سبحانه وتعالى: فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا بما أسلفتم في الأيام الخالية، يعني بما قدمتم من أعمال صالحة في الدنيا. وربنا سبحانه وتعالى يقول عن الأخ فرعون: فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. ده الآية 55 والآية 56 من سورة الزخرف. فرعون هو السلف لكل متكبر جبار ولكل كافر ولكل مشرك جاء بعده. هو كما قال سبحانه وتعالى في سورة القصص: فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. إذن هو إمام لمين؟ لمن سيأتي بعده. ولو اتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. إذن فرعون هو السلف لمن يأتي بعده من الكافرين، وهو الإمام لمن يأتي بعده. وتكرر في القرآن الكريم في سورتي آل عمران وفي سورة الأنفال. يقول ربنا سبحانه وتعالى يقول لك: كدأب آل فرعون. القرشيين الكفر بقول لك انتم ماشيين على دأب او على سنة آل فرعون. ده جاءت الآية 11 سورة آل عمران، وجاءت الآية 52 والآية 54 من سورة الأنفال. بالتالي فإن من يقع في الشرك بقى من الموجودين في عصرنا هم دول بقى السلفيون، اللي هم السلف بتاعهم الصالح بتاعهم، مش صالح عبد الحي ولا صالح سليم، لا، ده السلف الفاسد بتاعهم هو الأخ فرعون. وده اللي هو جاء في سورة الزخرف في الآيتين 22 23 و 24: قالوا بل قالوا إن وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. خلي بالك، وجدنا آباءنا على أمة، يقول لك الأمة أجمعت عليه الأمة. ربنا بيقول: وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إن وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم قالوا إن بما أرسلتم به كافرون. فما وجدنا عليه آباءنا اللي هو اللي بيقولها السلفيون، أو لها الثوابت التي عاشت عليها الأمة، ده هو بقى ما كان يقوله كل الكافرين لكل الأنبياء. بعد كده يقول سبحانه وتعالى في الآية 275 سورة البقرة: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. له ما سلف ربنا يعفو عما سلف، لكن من دلوقتي بقى المفروض ان هو يتوقف. وده برضو اللي ربنا قاله في الآية 38 من سورة النساء من سورة الأنفال: كل الذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف، ما مضى من عمل. وفي المائدة الآية 95: يا أيها الذين لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتل منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مسكين وعدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف.
فإذا سلف بمعنى الماضي، يعني اللي فات قبل كده ربنا يعفو عنه. لكن بقى اللي يعود، ومن عاد فاتقوا الله منه والله عزيز ذو انتقام. وفي حكاية تشريع المحرمات من الزواج، ربنا حرم أن يتزوج أحد من تزوجها أبوه سابقا، وقال لك إلا ما قد سلف. وحرم الجمع بين الأختين، قال لك إلا ما قد سلف، وده في الآية 22 والآية 23 من سورة النساء. فلا يصح التفريق بقى. يعني واحد لما نزل الآيات ديت كان في واحد متجوز واحدة كانت تتزوجها أبوه قبل كده، أو واحد جامع بين أختين، ربنا لم يحكم بالتفريق بينهما، عفى عن ذلك إلا ما قد سلف. لكن خلي بالك بقى عند الجماعة السلفيين، لما يعتبر واحد كافر بمرتد، يعني انه خارج عن الدين بتاعهم، بيحكموا التفريق بينه وبين مراته. وده اللي حصل في موضوع نصر حمدة وزيد يرحمه الله. هنا سؤال: ولي 3 أخوات وكان قد استدان خالي 8000 دينار من أمي، وأوصت أمي أمام أخواني إذا ماتت وقام خالي بسداد الدين أن أعطي 1000 دينار لكل واحدة من إخواتي واحتفظ بالباقي، وقد توفت أمي قبل أن يرد إليها خالي المال، ولما تيسر حاله قام خالي بسداد الدين وأعطت إخواتي كما أوصتني أمي، وأخذت الباقي و6000 دينار، ولم تترك أمي شيء غير هذا المال. هل هناك ظلم للأخوات بالموضوع؟ أنا بنقول إيه؟ إن هو عنده كام أخت؟ هو لا ذاك مثل حظ الإنسان، هو بياخد سهمين وكل بنت بتاخد سهم، يبقى إذا إحنا 2 زائد 3 يساوي 5. المبلغ 800، 8000 بينقسم على 5 بيبقى السهم 1600. الولد أو أنت يا صاحبنا تاخد 3200 وكل بنت تاخد 1600. شكرا لكم محبتي وعليكم السلام. ونقول لكم أيضا يعني نحن نواجه تعتيما يعني نواجه ملاحقة، ونريد يعني أن يصل صوتنا إلى الآفاق، فأرجو أن تساعدونا باللايك والشير. وعليكم السلام.